سعد خالو. عين خالد. شلونك عيني؟ الحمد لله سلام. كملتني ان شاء الله؟ ان شاء الله هذا اخر شيء. ان شاء الله عيني. هاي يوميتك عيني. والله ودك. بس سؤال خالو اذا ما قصدك. عيني جواب. انت متزوج؟ متزوج عندي اطفال اثنين. اي والله. خالي انت تشتغل صحيح وتتعب فانا راح اعطيك كراميه هاي الجهاله. والله وديك. الله يوديك عيني. بارك الله فيك. مشكور عيني. الله وديك خالي. خالي. باكر ان شاء الله هم اجيك ان شاء الله ان شاء الله. خابرني ان شاء الله بس مشان اجي. ان شاء الله بس انت صرت. والله وديك هنا والله وديك. شنو سويتي؟ شمرتك مالي. شنو السبب؟ مشاكل بيني وبين زوجي. يعني المشاكل تسلبين حياة طفل من وراء المشاكل؟ ما ادري ما صارت. اتصل بزوجك هسه على السريع. انا احتياج رقمك. اعطيني اياه رقمك. 077. شو اسمه؟ داوود. وديدور. رقم غريب. الو. الو الله يساعدك. حبيبي حضرتك انت داوود؟ اي نعم اخوي انا داوود. حبيبي زوجتك هنايا كمرة على جسر الأئمة تدعي انه هي زوجتك وشمرت اطفالها بالمي. لا احمل ودك لا تقولها. معقولة؟ معقولة؟ اي والله حبيبي اكون تجي باسرع وقت. اوكي جايك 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 جايك. اخوي هاي زوجتك؟ ما علي. ليش ايش سويتي؟ اخويا بس لا تعصب. هسه هي راح اسلمها انا للقانون والقانون ياخذ مجراه وياها. يا قانون! لا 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 اخر! لا اخويا لا اخر! لا لا اخر يا ولد هاني! لك واخر! واخر! اخويا ارجوك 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 الله ينتقم منك! ارجوك اهدى ارجوك. لك ايش سويت لي ايش؟ لك ليش؟ بس اهدى. ليش القانون ياخذ سويتي؟ مجراه القانون ياخذ مجراه. لك يا قانون! لك عوف. بس ارد احكي هات ليش هيك بس ليش؟ اهدى بس اهدى بس اهدى. وشنو اللي سويته لك شنو؟ فهميني شنو سويته لك؟ لك ايش لك؟ عزيزة لك عزيزة مو جهالك ذولا جهالك! بس اهدى. جهالك! عزيزة هسه هي بامانتي هسه هي بامانتي ماكو بقلبك رحمة! رحمة ماكو بقلبك! خذها! خذها خذها ما اريد اشوفها خذها! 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 يلا امشي يلا. لك ليش؟ ليش سويت ليش؟ لك ليش؟ ليش هيك ليش؟ مو جهالك ذولا! جهالك ذولا! ماكو بقلبك رحمة؟ رحمة ما ظلت؟ لك ليش؟ بيك اخوي ايش بيك؟ جهالك تقول يا الله تقول يا الله. قول يا الله سلمها بيد الله سلمها بيد الله عمي. كافي كافي قوم قوم. العقب انت طاير انت طاير عمي قول يا الله. انا جيت انا طيور من طيور الجنة. قول يا الله يا معود. لا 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 انا موتور لا لا لا